ومشاهدينا ينضم معنا مباشرة مراسل التغيير في كربلاء جاسم الهميم. أهلا بك جاسم. ويعني بالبداية استعدادات مبكرة لزيارة أربعينية الإمام الحسين عليه السلام، فضعنا في تلك الاستعدادات على كافة الأصعدة الرسمية والشعبية. نعم، أهلا ومرحبا بكم. بالحقيقة كما أسلفنا بالذكر أنه محافظة كربلاء بدأت بالاستعدادات لاستقبال زيارة أربعينية الإمام الحسين بصورة مبكرة جدا، لم تكن كالسنوات السابقة، حيث كانت السنوات السابقة تبدأ الاستعدادات يوم 11 من شهر صفر استقبالا لزيارة الأربعين. أما بهذه السنة اختلف ذلك كثيرا، حيث بدأت الاستعدادات واستقبال زوار الإمام الحسين مشيا على الأقدام ونصب السرادق والمواكب الحسينية منذ اليوم الخامس والسادس من شهر صفر. هذا يدعو إلى أن هذه الزيارة ستكون أكثر اكتظاظا بأعداد الوافدين إلى محافظة كربلاء قياسا بالسنوات السابقة. الجهد الصحي كان له دور كبير بالانتشار ونصب مفارز العيادات الطبية داخل محافظة كربلاء وأزقة الطرق والطرق الخارجية أيضا لاستقبال الزائرين ممن يحتاج إلى تدخل طبي أثناء سيره على الأقدام. أيضا كانت هناك عمليات استباقية والجهد الأمني، وأيضا قوات أيضا وصلت إلى محافظة كربلاء للاشتراك أيضا مع القوات الأمنية بتأمين هذه الزيارة والحفاظ على سلامة الزائرين الوافدين إلى محافظة كربلاء. أعداد كبيرة من الوافدين من خارج العراق إلى محافظة كربلاء لأداء مناسك هذه الزيارة. وللحديث عن الجهد البلدي والخدمي داخل محافظة كربلاء ينضم معي المهندس حسن الشريفي مدير بلدية محافظة كربلاء للحديث أكثر حول خطة هذه الزيارة من الجوانب الخدمية. مهندس حسن، حياك الله بنشرة الثالثة. كيف كانت الخطة؟ ماذا أعددتم لاستقبال زيارة أربعينية الإمام الحسين والكوادر والآليات التي وصلت إلى محافظة كربلاء؟ نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. نعزي العالم الإسلامي ومراجعنا العظام بذكرى استشهاد الإمام الحسين عليه السلام. بلدية كربلاء استنفرت كافة جهودها الخدمية والهندسية لتقديم الخدمات لزوار الإمام الحسين من خلال تشغيل أكثر من 4000 مهندس نظافة يعملون في قطاعات البلدية الثمانية، بالإضافة إلى الورشة المركزية والآليات وقسم البيئة. هذه الأعمال تأتي ضمن تقديم الخدمات لزوار الإمام الحسين عليه السلام. كذلك تم تهيئة أسطول بلدية كربلاء الآلي المتضمن أكثر من 430 آلية تخصصية في مجال التنظيفات، بالإضافة إلى تهيئة مواقع للجزر الصحي بإشراف مديرية صحة كربلاء ودائرة البيطرة. كذلك هنالك تهيئة لمواقع الطمر الصحي للنفايات بإشراف مباشر من قبل مديرية بيئة كربلاء. هل كانت الأعداد المتوافدة من محافظة بغداد دعما لمحافظة كربلاء بالوصول الخدمات والعجلات النقل التي وصلت محافظة؟ هل كانت تكفي أم هناك تحتاجون أكثر من هذا الجهد؟ نعم، في كل عام نحن نرى ازدياد مليوني أكثر الزاحفين نحو قبلة أبي الأحرار عليه السلام. كربلاء الآن تكتظ بملايين الزوار من إمام الحسين عليه السلام، وفي كل سنة تزداد أعداد الوافدين عن العام السابق. لهذا جميع ما موجود نحتاج إلى دعم أكثر من الحكومة الاتحادية المركزية في بغداد في مجال الدعم الآلي لبلدية كربلاء. كذلك هنالك حاجة لوسائط النقل وتحسينها، ويجب إعداد برامج مركزية أوسع وأكبر تستوعب هذه الملايين الزاحفة. شكرا لك. شكرا. نعم. الآن وكما لاحظتم أنه داخل محافظة كربلاء تسري الخطط بصورة جيدة جدا، لا تكون هناك أو لم تكن هناك أي مشاكل حتى هذه اللحظة على كافة الأصعدة إن كان الصحي والخدمي والأمني داخل محافظة كربلاء. الكل يسري بانسيابية عالية ولم تكن هناك أي مشاكل بهذه الزيارة، زيارة أربعينية الإمام الحسين عليه السلام. ونحن ملمين إن حصل هناك أي أخبار سريعة نرصدها من خلال شاشة التغيير. لحد هذه اللحظة الأمور والخطط الأمنية تسري بانسيابية ولم تكن